طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا، طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع. جئت شرفت المدينة مرحبا يا خير داع. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. أنت شمس أنت بدر أنت نور فوق. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع. طلع البدر علينا، طلع البدر علينا من ثنيات